السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في القناة ديالكم عبد التك. اليوم ان شاء الله غادي ندوزو لو دوزيام اكزامبل ديالنا في لي كاي تشارج. واليوم غادي نخدمو واحد الكاي تشارج ديال التيمي. اذا نبداو على بركة الله. اذا الكاي تشارج ديالنا كيقول انه dans une usine agroalimentaire, le lavage du produit fini est assuré par un compresseur pneumatique. Ce système est constitué un tapis roulant entraîné par un moteur qui permet de déplacer les produits. يعني عندنا واحد الموتور كيديبلاسي لي برودوي في واحد الكونفويور. Ou une chambre de lavage avec deux rideaux métalliques commandés par un moteur. يعني موتور M1. يعني عندنا واحد الموتور كيخدم ديريكت، يعني كيبدا يديبلاسي لينا لي بوتاي ديالنا، كيديبلاسي لي برودوي. وعندنا الموتور الثاني كيدير اللافاج. غادي نشوفو دابا الديسكريبسيون. M1 moteur du tapis, moteur asynchrone triphasé à cage 360 660 360 في التريونغل 660 في l'étoile a un sens de rotation et démarrage direct. يعني الموتور M1 كيديماري ديريكت، هو اللي كيديبلاسي لينا هنايا لي بوتاي. الموتور M2 du premier rideau, moteur asynchrone triphasé à cage 220 380 à deux sens de rotation. يعني الموتور M2 كيخدم دو سونس، يعني كيدير لا مونتي و لا ديسون، يعني كيهبط و كيطلع. CP un capteur de présence du produit. يعني هاد لي برودوي هادو اون فوا تيوصلو هنايا تيهبط هاد الموتور هذا باش يلافيهم وكيكملو الطريق ديالهم. كيهبط الموتور M2 باش يلافيهم وكيعاود يطلع حتى تيوصل البرودوي الاخر. دابا ندوزو لو فونكسيونمون. La mise en marche du cycle se fait par action du bouton poussoir S0 et en deux endroits différents. Chaque moteur est protégé contre les surcharges. Et chaque moteur fait un relais thermique contre les surcharges. L'appui sur l'arrêt d'urgence AI provoque l'arrêt de toute l'installation. Et l'arrêt de l'installation est signalé par un voyant lumineux H1. Le cycle de fonctionnement est décrit par le chronogramme suivant. هو دابا حنا عطينا لو كرونوغرام، نشوفو لو كرونوغرام شنو فيه. اذا قلنا عندنا واحد الموتور M1 كيديماري ديماراج ديريكت، ها هو، والموتور M2 كيديماري ديماراج جو سونس. فهنا في المونتي وهنا في الديسون. اذا لو فونكسيونمون عندنا كيفاش داير. اين فوا نوركو على S1 المارش غادي يخدم ليا الموتور M1. من بعد واحد 6 ديال الثواني غادي يخدم ليا الموتور M2 في مونتي. من بعد ما نورك على سي بي داك الفان د كورس غادي يحسب ليا واحد شويه ديال الوقت، عاد غادي يخدم ليا نفس الموتور ولكن في السونس انفيرس، يعني في الديسون. من بعد عاوتاني ما نورك على لاري غيارتي ليا توت لانستالاسيون. اذا لو كرونوغرام باين واضح. الترافاي دوموندي ديال اللي يطلبوا منا عندنا سيركوي دو كوموند، سيركوي دو بويسونس et circuit de signalisation. دابا ندوزو على بركة الله نشرحو نقادو لو كاي تشارج ديالنا وغادي نبداو كما العادة بسيركوي دو بويسونس. اذا سيركوي دو بويسونس ساهل ما فيهش شي حاجة. عندنا الموتور M1 كيديماري ديماراج ديريكت، ها هو كيتكوموندا بالكونتاكتور KM1 والرولي تيرميك ديالو ها هو. الموتور M2 هو كيخدم ديماراج دو سونس، يعني كيتكوموندا ب KM2 و KM3. KM2 هو السونس ديال المونتي و KM3 لو سونس ديال الديسون، وهو الرولي تيرميك ديال البروتيكسيون ديالو حتى هو. وهنايا هو الديجونكتور مانيتو تيرميك اللي كياليمونتيه. هنايا في دو سونس كنقلبو دو فاز باش نقلبو لو سونس ديال الموتور. بحال مثلا هنايا الفاز الاول ها هو جاي للفاز الثالث، والفاز الثاني جاي الفاز الثاني، وهنا الفاز الثالث هو جاي للفاز الاول. يعني قلبنا جوج ديال الفيزان، قلبنا الفاز الاول مع الفاز الثالث
باش يقلب لنا لو سونس دو روتاسيون ديال الموتور ديالنا. دابا ندوزو للسيركوي دو كوموند. اول حاجه غادي نبداو بها هي نحطو لي كونتاكت دو سيرشارج. لي كونتاكت دو سيرشارج يعني ال F1 و ال F2 وكيكونوا نورمالمون فيرمي باش الا ديكلونشا شي واحد فيهم يدير لينا لاري. من بعد غادي نديرو لاري ديرجونس. ها هو لاري ديرجونس، ها هو لاري ديرجونس ديالنا درناه. لاري ديرجونس يعني ملي كنضغطو عليه كيحل لينا السيركو ولكن كيبقى محلول حتى كنعاودو نضغطو المره الثانيه عاد كيرجع عاوتاني فيرمي. وعندنا لاري العادي ديالنا باربودون بوسوار. هنا درنا توت لي ليليمون دو لاري، يعني الى ديكلونشا هذا غادي اريتي لنا سيركوي ديكلونشا اف 1 ولا اف 2 ولا لاري ديرجونس. كلشي هادو يمكن ليهم يقطعوا لينا على السيركوي ديال الكوموند وبالتالي يقطعوا لنا على السيركوي حتى ديال البويسونس. غادي نرجعوا للكرونوغرام ديالنا. اذا هنا من بعد ما نوركو على اس 1 غادي يخدم ليا لو موتور ام 1. لو موتور ام 1 كيتحكم فيه لو كا ام 1، يعني غادي نجي غنحط واحد لابوبين هنايا ديال الكا ام 1. هنايا هاد لابوبين ديال الكا ام 1 نتوما ما ديروش فيها هاد العلامه، غتحطوا واحد لابوبين عاديه صافي، ما ديروش فيها هاد العلامه. هاد العلامه ديال طومبوريزاسيون اون ديلاي. هنا غنجيب واحد البوطون ديال المارش. اذا هنايا بعد ما نوريك على اس 1 غتيكسيت هاد لابوبين ديال كا ام 1 وغتشد المانتيان ديالها، داكشي اللي عندنا في الكايد شارج. وهنايا هاد لابوبين ديال كا ام 1 غادي نحطو فوق منها واحد طومبوريزي اون ديلاي، واحد البلوك طومبوريزي اون ديلاي هو اللي غادي يحسب لينا واحد شويه د الوقت عاد يخدم لينا السونس الاول ديال كا ام 2. دابا غادي نجيو غنحطو لابوبين ديال كا ام 2 وغادي نشوفو شكون اللي غادي يكومونديها. اذا الكوموند ديال كا ام 2 غادي تجينا من لا طومبوريزاسيون، من الطومبوريزاسيون اللي غادي تجينا من كا ام 1، يعني من لو كونتاكت اوفير ديال طومبوريزي. غادي نحط هنايا هاد لو كونتاكت غادي نسميه كا ام 1. دابا غادي نجي نحط لابوبين ديال كا ام 3. لابوبين ديال كا ام 3 شكون اللي غادي يكومونديها؟ حتى هي غادي يكومونديها واحد لو كونتاكت ديال طومبوريزاسيون كما عندنا في الكرونوغرام. الكا ام 2 في الكا ام 3 حتى هي كيكومونديها واحد الكونتاكت ديال طومبوريزاسيون غادي نسميوه كاتي. هنايا هاد الكا ام 2 والكا ام 3 خصنا نديرو بيناتهم الفروياج حيتاش هما كيخدموا دو سونس. حنا درنا الفروياج ديالهم. دابا خصنا نجيو غادي نجيو نحطو واحد الفان د كورس سي بي. هاد الفان د كورس سي بي غادي يخدم ليا واحد الكاتي. هو من بعد ما نوريكو هنايا على سي بي غادي يخدم ليا واحد الرولي طومبوريزي. هاد الرولي طومبوريزي هو اللي غادي يخدم ليا السونس الثاني ديال الموتور الثاني. اذا هنا غندير السي بي، غادي ندير هنايا الكاتي، نجي غندير المانتيان ديالو. ولكن قال لي اين فوا نوريك على السي بي غادي يحسب واحد شويه د الوقت غادي يخدم ليا الكا ام 3 هي درناها. دابا قال لك اين فوا نوريك على السي بي خصو يقطع ليا على السونس الاول، يعني خصو يقطع ليا على الكا ام 2 ديال المونتي. اذا شنو خصنا نديرو باش نقطعو على هذا الكا ام 2 ديال المونتي؟ فقط غنديرو واحد لو كونتاكت فيرمي ديال هاد الكاتي، يعني اين فوا يخدم هاد الكاتي غادي يحل ليا واحد لو كونتاكت هنايا باش يقطع ليا على الكا ام 2. غنديرو لي ليزون ديالنا. دابا ندوزو نسيميليو هادشي نشوفو واش خدام ولا ما خدامش. نطلعو الديجونكتور ديالنا. غادي نجي غنوريك على اس 1 خصو يخدم ليا الموتور ام 1. ها هو خدام الموتور ام 1. غيدوز واحد شويه د الوقت خصو يخدم ليا الموتور ام 2 في مونتي. ها هو الموتور ام 2 خدام في السونس الاول، يعني خدام في المونتي. غادي نجي غنوريك على سي بي. خاص هاد الموتور ام 2 يوقف ويحسب واحد شويه ديال الوقت ويعاود يرجع لو سونس الاخر، يعني هنا كيدور على اليمين خصو يعاود يرجع يدور على اليسار. غنجي نوريك على السي بي. ها هو طفى، غيدوز واحد شويه ديال الوقت يدور على اليسار. ها هو دار على اليسار.
اذا السيركوي دو كوموند هو هذاك. دابا ندوزو للسينياليزاسيون. هنا غنحطو هاد لي فويون H1 تانديكي لنا المارش، H2 تانديكي لنا لاري، و H3 تانديكي لينا مثلا ديفو تيرميك. اذا باش نديرو تكون هادي تانديكي لنا المارش، خصنا ناخدو واحد لو كونتاكت اوكسيليير ديال الكا ام 1، يعني اين فوا يخدم كا ام 1 يخدم مع هاد الفويون ديال H1، واحد لو كونتاكت اوفير. ديال لاري كيما العاده واحد لو كونتاكت فيرمي ديال الكا ام 1. بالنسبه للديفو تيرميك غناخدو جوج ديال لي كونتاكت يكونوا اون باراليل ديال لي اف 1 و لي اف 2 ويكونوا اوفير، يعني اين فوا يكون عندي شي ديفو تيرميك يتسد داك لو كونتاكت باش يخدم ليا الاش 3. وهنايا لاليمونطاسيون ديال السيركوي دو سينياليزاسيون كناخدوها من ورا الديجونكتور ديالنا. اذا دابا غادي ندوزو نجربو لو سيركوي دو سينياليزاسيون واش خدام ولا لا. اول حاجه هي نطلعو الديجونكتور ديالنا، ها هو كيما كتشوفو الفويون ديال لاري راه شاعل. غادي نجي غنوريك على المارش، غيخدم الفويون ديال المارش ولاري راه هو طفى. دابا غادي نجي ندير شي ديفو تيرميك يا اما في اف 1 يا اما في اف 2. غادي تاريتي ليا لانستالاسيون، غتاريطا ليا لانستالاسيون وغيشعل ليا الفويون ديال لاري وكذلك ديال الديفو تيرميك. اذا ها هو كيما كتشوفوا الفويون ديال لاري والفويون ديال الديفو تيرميك شاعلين. وهكذا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غنخدموا فيه ان اوتر اكزامبل دو كاي شارج. والى ذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.